جولة في ذكريات الماضي، رحلة عبر العصور. هنبدأ الأول بالصلاة على الرسول عليه الصلاة والسلام. هنتجه الآن إلى عام 1956، بورسعيد والعدوان الثلاثي. تاريخ ولا ذكريات؟ ذكريات. قصة ولا مناظر؟ مناظر. يعني في 56 ما قيل شيء ولنا حكولكوا شيء تاني. دي ذكريات طفلة في 56، مش أنا طبعا، دي والدتي. كانت بتقول لنا إن الكامب أو المعسكر اللي قدامهم الإنجليزي كانوا بيدوهم بسكوت ويدوهم شوكولاتات، وبيقولوا لهم إن هم مش عايزين يحاربوا، وإن هم مش هيستفيدوا من الحرب حاجة، وإن هم عندهم أطفال صغيرين زيهم في إنجلترا، وإنهم نفسهم يرجعوا لأولادهم سالمين ونفسهم يخشوا الحرب أصلا. دي ناحية إنسانية طفلة بتذكرها عن بورسعيد 56. ناحية إنسانية تانية، الأصول إن هما كانوا قرروا إن هما يضربوا الحي العرب على أساس الفدائيين اللي بيستخبوا فيهم، فكانوا بيمروا بيشوفوا العماير وبيطلبوا منهم إن هما يخروا علشان المكان هيتضرب. فكانت جدتها قاعدة، وكان في العمارة ناس كبيرة وأطفال كتير، فقالوا لهم إحنا مش هنقدر نسيب البيت ومش هنسيب البيت. فقالوا لهم خلاص إحنا هنضرب عبادي، لأن الفدائيين مستخبيين في عبادي. ف والدتها بتقول لخالي قلعنا الحلق لحسن لو الطيارات ضربت نار وكنا هنموت والبيت اتحرق، الحلق ممكن يلدعني. فكان دي من الحاجات اللي كانت طريفة جدا، يعني بتقول لها يعني مش فارق معاكي ان انت تموتي او ان انت يبقى في حريقة او الكلام ده، مامتي كل اللي هممها ان الحلق يلدعها في ودنها. فدي برضو من الذكريات الإنسانية الغريبة في حرب 56. هما فعلا عاشوا بضرب الطيارات وحرقوا شارع عبادي كله اللي كان بيستخبى فيه الفدائيين. أم، لسه عندنا 67، وعندنا العودة من الهجرة 75، ونشوف الشارع كان شكله ايه، والحروب أثرت على الشارع وأهل الشارع والبيت ازاي. تابعونا، فما زال لدينا المزيد من وقفات في سنين معينة في الشارع ده بالذات. احنا قلنا هنثبت المكان ونغير الزمان ونشوف بورسعيد عبر الأزمان، وبورسعيد على قديمه كان شكلها ايه. دمتم في رعاية الله وأمنه، استودعكم الله، السلام.